حسبنا الله عند المسائل. حسبنا الله عند الحشر والنشر. حسبنا الله عند الصراط. حسبنا الله عند الميزان. حسبنا الله عند الجنة والنار. حسبنا الله عند اللقاء. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله عند المسائل. حسبنا الله عند الحشر والنشر. حسبنا الله عند الصراط. حسبنا الله عند الميزان. حسبنا الله عند الجنة والنار. حسبنا الله عند اللقاء. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله عند المسائل. حسبنا الله عند الحشر والنشر. حسبنا الله عند الصراط. حسبنا الله عند الميزان. حسبنا الله عند الجنة والنار. حسبنا الله عند اللقاء. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله عند المسائل. حسبنا الله عند الحشر والنشر. حسبنا الله عند الصراط. حسبنا الله عند الميزان. حسبنا الله عند الجنة والنار.
حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله
عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم